أحبائي طلاب الصف الأول الحلوين، مرحبا بكم جميعا، صباح الخير. اليوم عندنا الدرس الأول من دروس اللغة العربية بعنوان الأحرف دال راء نون إد ر إن. هيا كرروا معي: إد ر إن، مع الأصوات الطويلة. ما هي الأصوات الطويلة في اللغة العربية؟ أو إي. إذن يا أصدقائي، هذه هي الأصوات الطويلة في اللغة العربية. والآن نبدأ بالحرف الأول وهو الدال. نقول إد إد. إد زائد دا. إد زائد دا. إد زائد دو. إد زائد دي. إذن إد زائد دا. ما هذه الصورة يا أصدقائي؟ دار. لاحظوا معي كيف نلفظ هنا دار. ننتقل إلى المثال الثاني. دو. قلنا إد زائد يساوي دو. مثال: ما هذه الصورة يا أصدقائي؟ دود. لاحظوا اللفظ هنا كيف نلفظ الكلمة. دود. إد زائد يساوي دي. ما هذه الصورة يا أصدقائي؟ دينار. إذن إد زائد دينار. والآن يا أصدقائي ننتقل إلى حرف الراء. كيف نلفظها؟ إر زائد را. إر زائد رو. إر زائد ري. إذن ما هذه الصورة؟ شخص. ما اسمه؟ راني. راني. إر زائد رو. ماذا تشاهدون في هذه الصورة يا أصدقائي؟ شخص يكتب الدرس. ما اسمه؟ رودي. إر زائد رو. نقول رودي. والآن ننتقل إلى إر زائد يساوي ري. ديناري. إذن إر زائد يساوي ري. والآن يا أصدقائي ننتقل إلى الحرف الثالث وهو النون. إن زائد نا. إن زائد نو. إن زائد ني. ماذا تشاهدون في هذه الصورة يا أصدقائي؟ نار. إذن إن زائد نا. نقول نار. إن زائد نو. ماذا تشاهدون في هذه الصورة؟ شخص. ما اسمه؟ نوري. إنه نو. نقول نوري. والآن ننتقل إلى إن زائد يساوي ني. إن زائد يساوي ني. ماذا تشاهدون في هذه الصورة؟ شخص. ما اسمه؟ داني. إنه ني. داني. لاحظوا الملون باللون الأحمر عندنا ني. داني. والآن يا أصدقائي ننتقل إلى التدريبات للقراءة. أريد أن أسمع صوتكم وأنتم تقرؤون هذه الكلمات للقراءة يا أصدقائي. دا. دود. دار. داران. دور. نار. نور. وأيضا أصدقائي لدينا واجب للكتابة. اكتب بخط جميل دال
را نون إد دا دو دي إر را رو ري إن نا نو ني. تكتبون هذه الأحرف بخط جميل على الدفتر. وفي نهاية الدرس أشكركم على استماعكم، وأريد أن أسمع صوتكم وأنتم تقرؤون هذه الكلمات، وإلى اللقاء.